السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاوكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون. في لا فيديو اللي فات راه شفت معكم هاد الطابلو هذا ودرنا هاد لي زيكزامبل هادو، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا تروزيام بارتي كونسيرنون لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون دو سكون دوغري. نرجع معكم دابا لابليكاسيون. Donc, l'application Galuna résoudre dans R les inéquations suivantes en utilisant le tableau de signes. Donc, rangeons la première inéquation. Donc, résolvant dans R l'inéquation Y. L'inéquation y a moins 2x plus 2 supérieur strictement من 0. دونك هنايا قالوا لنا دونك باش ندير الريزولفون تاع هاد لينيكواسيون هادي خصني ندير الطابلو د سين تاع هاد البينوم هادي، خصني ندير الطابلو د سين تاع هاد البينوم هادي، وباش ندير الطابلو د سين غنمشي نشوف بعدا فوقاش هادي كتساوي 0. دونك on a moins 2x plus 12 égale à 0 si et seulement si il est quand moins 2x égale à moins 12 غتمشي لمواه مع المواه، دوك غتبقى لنا سي سولمون سي إلا كانت إكس إيكال 12 سور 2. من آخر سي سولمون سي إلا كانت إكس إيكال 6. دوك هنايا نقدر ندير طابلو د سين. علاش؟ لأن هادي راها بينوم وحنا كنعرفو نديرو طابلو د سين تاع البينوم. ملي كنقول بينوم زعما بولينوم دو دوغري 1. دونك هي اكس وغندير هنا البينوم اللي عندنا اللي هي 2x بلس 12. هنا هاد اكس هذا راه غيال بارتي لانترفال اوفير موان لانفيني بلس لانفيني. مزيان يلاه شوفوا معايا فوقاش هادي كتساوي 0. هادي كتساوي 0 فوقاش ملي يكون اكس ايكال 6. مزيان دونك دابري هاد الطابلو هذا اشنو كنديرو الفوق؟ كنديرو لو سين دو ا. ملي كنقول ا كنقصد الكويفيسيون تاع اكس اللي هو موان 2 في هاد الحاله. دونك شنو غندير هنا؟ غندير لو سين تاع موان 2. كي دايره موان 2؟ موان 2 راه ستريكتومون نيجاتيف، وهنا شنو كنديرو؟ كنديرو العكس. مزيان الوغ l'ensemble de solutions de ونكتب l'équation dans R. شنو هي لونسومبل دو سوليسيون؟ اي غنكتب اس يتيكال شنو؟ يلا شوفوا معايا تبعوا معايا دابا. دابا هاد الطابلو فيه ثلاثه تاع الحوايج، فيه البلوس فيه الموا وفيه الزيرو، فيه لو سين لي سين بوسيبل تاع هادي. دونك هاد موان 2x بلس 12 تقدر تكون ستريكتومون نيجاتيف، تقدر تكون كتساوي 0 وتقدر تكون ستريكتومون بوزيتيف. حنا هنا غنقلبو؟ غنقلبو على لي زيكس بحيث هاد البينوم هادي خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف، خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. دوكا شنو عندي هاد البينوم ستريكتومون بوزيتيف. دونك اش غندير؟ غادي نمشي نقلب في الطابلو على فين عندي البلوس هنا ها هي. دونك اشنو هما لي زيكس اللي كيفيريفيو هادو؟ هما لي زيكس كي سون ابارتير لانترفال من الموان لانفيني ل 6. دابا الموان لانفيني باينه خارجه، بقات لنا هاد 6 هادي واش داخله في لانترفال ولا خارجه في لانترفال. شوف معايا شنو عندي هنا ستريكتومون، حيت الا كان اكس كيساوي 6 هادي غتكون كتساوي 0. حنا ما بغيناهاش تكون كتساوي 0، بغيناها تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ هي موان لانفيني تال 6 و 6 خارجه. على 6 خارجه لان عندي هنا ستريكت. مزيان ونتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معكم دابا لا دوزيام انيكواسيون. دونك خصني نكتب هاد السطر هذا مزيان. ريزولفون دون ار l'inéquation اللي هي moins 1 sur 2 le facteur تاع 1 moins 2x inférieur من 5x
بلس 1 sur 3. مزيان. اول حاجه هادي راها ان ايكواسيون دو دوغري 1. علاش؟ لان هنا الكوفيسيون تاع اكس هو 1 وهنا الكوفيسيون. دوك اش غندير هنا باش ندير الطابلو د سين ضروري في واحد الجهه هنا ولا هنا خص تبقى عندي زيرو. دوك هي خصك تجيب هادشي لهنا ولا تجيب هادشي لهنا. دونك اون موان 1 sur 2 لو فاكتور تاع موان 1 moins 2x inférieur من 5x plus 1 sur 3 si et seulement si. دونك هنا غادي نحاول هنا نديفلوبي. دوك تعطينا موان 1 sur 2 fois 1 هي موان 1 sur 2. الموان مع الموان تعطينا بلس. هنا 2 كاينه في الدينوميناتور هنا كي غادي تختزل وغتبقى لنا بلس اكس انفيريور و ايكال من 5x plus 1 sur 3 سي سولمون سي. اش غندير؟ غنديكوشي لهاد الجي. دوك غتعطينا هنا زيرو. هنا هادي اكس ملي غتمشي لهاد الجي غتعطينا 5x موان اكس اللي هي 4x وغتعطينا بلس 1 sur 3 وهاد موان 1 sur 2 ملي غتمشي غتولي بلس 1 sur 2 سي سولمون سي. هنا غنحاول نجمع هادشي غتعطينا 2 فوا 1 اللي هي 2 بلس 3 اللي هي 5 sur 6. مزيان. الا رديتو البال دابا هادي راه رجعناها بحال هكا. دابا هادي راها بينوم غنمشي دابا هادي ليكواسيون هادي راه هي هادي راه هي هادي غير هادي شويه مشعككه وهادي سامبل هادي. دوك غنمشي ندير الطابلو د سين تاع هاد البينوم هادي. مزيان. نخليها تما يبان لكم اشنو كندير. يلا نجي نكمل. دونك قلت لكم خصني ندير الطابلو د سين تاع هادي. دونك باش ندير لها الطابلو سين خصني نشوف فوقاش كتساوي زيرو. اون 4x plus 5 sur 6 égale à 0 فوقاش si seulement si 4x égale à moins 5 sur 6 si et seulement si x égale moins 5 على 6 fois 4. مزيان. الوغ دابا نقدر ندير الطابلو د سين تاع هاد البينوم هادي. هاد البينوم هادي فوقاش كتساوي زيرو؟ ملي يكون اكس ايكال موان 5 على 24. مزيان. شنو كندير هنا الفوق؟ دابري هاد الطابلو هذا قالوا لنا بان هنا كنديروا لو سين دو ا. لا في هاد الحاله هي كات. كي دايره كات راها ستريكتومون بوزيتيف وغندير هنا البليس وهنا الموان. هاد ليكواسيون اللي عطاونا هنا حولناها لهادي. دونك فوقاش هادي غتكون صحيحه؟ الا كانت هادي صحيحه دابا لونسومبل سوليسيون تاع هادي راه حيت هادي هي هادي. دونك لونسومبل سوليسيون تاع هادي راه هي لونسومبل سوليسيون تاع هادي. غندير هنا دونك نقدر نكتب دونك لونسومبل سوليسيون دو سيت اون ايكواسيون دون ار اي ولا نكتب دونك لونسومبل سوليسيون دون ار اي نيشان. مزيان. حنا اش كنقلبوا على هادي ملي تكون بوزيتيف. فين كتكون بوزيتيف؟ هنا في هاد لانترفال هذا من موان 5 على من موان 5 سور 24 حتى بلس انفيني. دونك غندير هنا من موان 5 على 24 حتى بلس لانفيني. بلس لانفيني حنا هادي عارفين هادي ما غتكون خارجه. بقات لنا هاد موان 5 على 24. شوفوا شنو قالوا لنا هنا او ايكال 0. دونك هادي شوفوا معايا الا كان اكس ايكال هاد لو نومبر هذا شحال كتساوي؟ هادي كتساوي 0. حنا راه بغيناها تكون كتساوي 0. بغيناها تكون ستريكتومون بوزيتيف ولا تكون كتساوي 0. دونك هاد موان 5 على 100 راه غتكون بارمي لي سيليسيون. دونك خصها تكون داخله. نتمنى الشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي معكم للديك الثالثه.
مزيان. دوك هادي إلا رديتو البال هادي راه ملي غندير موان 3 إكس في 2 إكس غتعطينا موان 5 موان 6 إكس كاري. دونك هادي راها اون إيكواسيون دو دوغري 2 دو دوغري 2. اشنو غندير هنايا؟ غندير كيما درنا في هاد التخوازيام اكزومبل. دونك غنمشي ندير طابلو سين تاع هادي، وإلا عقلتو درنا طابلو سين تاع هادي ودرنا طابلو سين تاع هادي، ومن بعد استنتجنا طابلو سين تاع كلشي نفس الشيء عاوتاني. غنمشي ندير طابلو سين تاع هاد البينوم، وهادي راه بينوم وهادي بينوم، هادي راها بينوم وهادي راها بينوم. وشنو عندي هنا؟ عندي البرودوي. دونك غنمشي ندير لو سين تاع هادي بوحده، لو سين تاع هادي بوحده، وغندير واحد لاكاس في الاخر غندير فيها البرودوي. ولكن قبل بعدا خصني نشوف فوقاش هادي كتساوي 0 وفوقاش هادي كتساوي 0. دونك اون 2 اكس بلس 2 ايكال 0 فوقاش سي سولمون سي إلا كان إكس عطينا موان 0. عاد شويه عليكم غتلقاو إكس إيكالا موان 0. موان 3 إكس هادي غتكون إيكالا 0 فوقاش سي سولمون سي إلا كان إكس. هنا اش كيعني؟ كيعني بأن موان 3 إيكالا 0 و إكس إيكالا 0. واش موان 3 كتساوي 0؟ لا، دونك إكس كتساوي 0. مزيان. ألور غنخلي هادشي وغنهز ورقة جديدة وغنمشي ندير معكم طابلو تيم بورت. دوك غندير إكس، هاد إكس راه غيال ابارتي لانترفال اوفير موال انفيني بلس انفيني. مزيان. هنا غندير 2 إكس بلس 2، وهنا غندير موان 3 إكس، وهنا غندير البرودوي. مزيان. يلا هادي فوقاش كتساوي 0 ملي يكون إكس إيكالا موان 0، وهادي فوقاش كتساوي 0 ملي يكون إكس إيكالا 0. هاد لي سوليسيون خصك ترتبهم من الصغير للكبير. دونك الصغير هو موان 0 والكبير هو 0. مزيان. هادي كتساوي 0 في موان 0 ها هي، وهادي كتساوي 0 في 0. هادي فوقاش كتساوي 0 ملي يكون إكس كتساوي 0. هادي كتساوي 0 ملي إكس يكون كيساوي 0، وهادي كتساوي 0 ملي يكون إكس كيساوي موان 0. مزيان. دابا غندوز للطابلو سين. دابا غندير لو سين. كيهمني من فوق الزيرو من تحت الزيرو. هنا شنو كندير من الزيرو فوق؟ كندير لو سين دو ا. دابا هنا هو 2، دونك غندير هنا بلس بلس. ما كيهمنيش شحال من خانه، كيهمني الزيرو الفوق والزيرو لتحت. دونك هنا كندير ديما من الزيرو الفوق كندير لو سين دو ا اللي هي لو سين تاع 2 راه ستريكتومون بوزيتيف، وهنا غندير الاكس. هنا هي موان 3، الكوفيسيون تاع اكس هو موان 3. دونك اش كيهمني؟ من الزيرو الفوق كندير لو سين تاع موان 3 اللي هو ستريكتومون نيجاتيف، وهنا كندير الاكس. مزيان. يلا الا كان واحد في هادو كيساوي 0، الا كان شي واحد فيهم كيساوي 0 راه البرودوي كيساوي 0. دونك هادي كتساوي 0 في موان 1، دونك البرودوي غيكون كيساوي 0. وهاد موان 3 اكس كتساوي 0 هنا، دونك البرودوي غيكون كيساوي 0. مزيان. دونك شي نومبر اللي هو ستريكتومون نيجاتيف و ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف، بوزيتيف و بوزيتيف غيبقى بوزيتيف، وهنا غيعطينا نيجاتيف. حنا علاش كنقلبوا؟ شنو عطاونا هنا؟ فوقاش البرودوي كيكون ستريكتومون بوزيتيف. ها هو ستريكتومون بوزيتيف على اش من انترفال؟ ملي يكونوا لي زيكس ابارتي لانترفال من موان 0 ل 0. دونك لونسومبل سوليسيون دون ار تاع هاد لينيكواسيون هادي هو شنو؟ هو من موان 0 ل 0. ولكن شوفوا معايا دابا هاد لانترفال واش غنديروه اوفير ولا فيرمي؟ تبعوا معايا. غنمشي دابا شنو هما لي سوليسيون؟ هما دوك لي نومبر اللي كيسون كومبري ستريكتومون اونتر موان 0 و 0. دابا شنو هما لي سوليسيون؟ هادو اللي كاينين لداخل الاعداد اللي محصورين بين ناقص 1 و 0. دابا بقى لنا واش موان 0 و 0 بارمي لي سوليسيون ولا لا؟ شوفوا معايا. الا كان اكس ايكالا موان 0 ولا 0 شحال كيساوي هذا البرودوي هذا؟ كيساوي 0. حنا واش بغينا هنا كيساوي 0. شوفوا معايا راه عندنا ستريكت، ما عندناش او ايكال 0، عندنا ستريكت. دونك هادو راه غيكونوا خارجين. هذه هي لونسومبل سوليسيون. نمشي معكم للحاله لينيكواسيون 4. Une équation y est 2x au carré moins 3 supérieur strictement à 0. On a مزيان.
دابا انا باش ندير هنا عندي زيرو مزيان. دوك خصني ندير الطابلو دو سين تاع هادي، ولكن هنا يشوفوا معايا هادي راه ماشي بينوم، هادي راه ماشي ايكواسيون دو دوغري 1. وهاد الطابلو هذا شوفوا شنو كاين هنا، كاينه ا اكس بلس بي، ا اكس بلس بي، وهنا عندي بولينوم دو دوغري 2، عندي هنا ترينوم وهنا عندي بينوم في الجدول. دونك هاد الترينوم هادي خصني نرجعها نكتبها على شكل البرودوي تاع دي بينوم. شوفوا معايا هادي راها ايدونتيتي روماركابل، شي حاجه ندير ليها او كاري وتعطينا دو اكس او كاري، هي الراسين دو تاع اكس او كاري، الراسين تاع دو فوا اكس او كاري. شي حاجه ندير ليها او كاري وتعطينا 3، هي الراسين 3، الراسين كاري تاع 3. وهنا عندي سيبيريور من زيرو، غندير سيبيريور ايكال زيرو. مزيان، اسمحوا لي فوق هنا او كاري. مزيان، دوكا شنو هي الفاكتوريزاسيون تاع هادي؟ هي الراسين دو اكس ا او كاري موان بي كاري. الفاكتوريزاسيون تاع هي ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا بلس بي. مزيان، دوك باش ندير الطابلو دو سين تاع هادي كامله خصني ندير هادي راه هي هادي. باش ندير الطابلو دو سين تاع هادي كامله غنمشي ندير الطابلو دو سين تاع هادي والطابلو دو سين تاع هادي، هادي راه بينوم وهادي راه بينوم. دوك باش ندير الطابلو دو سين خصني بعدا فوقاش كيتانوليو، فوقاش كيساويو زيرو. قلنا الراسين دو 2 اكس موا الراسين تاع 3 كتساوي زيرو، فوقاش ملي يكون اكس كيساوي الراسين تاع 3 على الراسين دو 2. وعندنا الراسين دو 2 اكس، ردوا بالي هذا الراسين راه ما مديورش على اكس غير على 2 بلس الراسين تاع 3 هذه غتكون كتساوي زيرو، فوقاش ملي يكون اكس ايكال شنو؟ ايكال موان 3، حيت هاد 3 ملي هاد بلس الراسين تاع 3 ملي غتمشي ليها تولي موان الراسين تاع 3 على الراسين دو 2. غنمشي نجمع هادشي في الطابلو دو سين. دونك وهنا غندير البرودوي. شوفوا معايا ملي غندير البرودوي راه غادي نلقى هادي، غادي نلقى 2 اكس او كاري موان 3. هادو بجوج ملي غندير لهم البرودوي راه غنلقى هادي. مزيان، هادي فين كتانولا؟ كتانولا ملي يكون اكس، سمحوا لي بعدا كتانولا في هاد السوليسيون هذا، وهادي كتانولا. دوك هاد السوليسيون خصك ترتبهم. دونك الصغير هو مروان الراسين 3 على الراسين 2، واللي تابعه هو الراسين تاع 3 سور الراسين 2. هادي فين كتانولا؟ كتانولا هنا، وهادي فين كتانولا ها هو السوليسيون. مزيان، شوفوا معايا الا كانت شي وحده فيهم كتانولا دونك البرودوي غادي يتانولا، حيت الا كانت وحده فهادو كتساوي زيرو فوا شي حاجه غتعطينا زيرو. دونك هاد الزيرو غيبقى هنا وغيبقى هنا. مزيان، شنو كنديرو هنا؟ كنديرو الفوق كنديرو لو سين تاع دابا هو الراسين 2، الراسين 2 راه ستريكتومون بوزيتيف، وغندير هنا بلس هنا مو هنا مو. هنا شنو هو هو ميم هنا. دونك هنا غندير من الزيرو الفوق كندير لو سين تاع الراسين 2، الراسين 2 راه ستريكتومون بوزيتيف، وهنا كندير الاكس المو مع المو تعطينا البلس، هنا البلس هنا المو هنا وهنا البلس. اسمعوا لي عفاكم، شنو بغينا هنا؟ بغينا هذه ملي تكون بوزيتيف. دونك فين كتبان لكم بوزيتيف؟ كتكون بوزيتيف في هذا الانترفال ملي يكون اكس ابارتي لهاد الانترفال، وكتكون عاوتاني بوزيتيف ملي يكون اكس ابارتي لهاد الانترفال. هذه كتكون بوزيتيف ملي يكون اكس ابارتي لهنا و اكس ابارتي لهنا. هذيك او ملي غنديرو هاد لي زانترفال بجوج غادي نربطوهم بلينيون. علاش؟ لان اكس غيكون هنا و هنا. فوقاش غندير الانترسيكسيون؟ كون قلت لقيت بان خص يكون اكس هنا خص يكون هنا هنا راه عندنا او، هذيك او هي لينيون. كون كانت عندنا غنديرو الانترسيكسيون. دونك لا بار سويت ولا شي حاجه بحال هكا لونسومبل سوليسيون دون ار تيغال شنو من موال لانفيني تال موال راسين تاع 3 سور راسين دو 2. دابا شوفوا معايا هاد لي راسين واش غيكونوا داخلين ولا يكونوا داخلين في الانترفال ولا خارجين. شوفوا شنو عندنا، عندي هنا او ايكال 0 دونك خصهم يكونوا داخلين. ها هما اينيون
الراسين تاع 3 على الراسين دو 2 بلس لانفيني. فهمتوا علاش هادو درتهم داخلين؟ لان عندي هنا او ايكال 0، كون كانت عندي هنا ستريكت هادو غيكونوا خارجين، بحال هكا، غيكون هذا خارج وهذا تا هو خارج. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معكم دابا للسانكيام انيكواسيون. L'équation هي هادي x au carré plus 1 على 3 موان 4 x. بغينا هادشي ملي يكون ستريكتومون نيجاتيف. كنقلبو على لي زيكس لي كيفيريفيو هادي. مزيان. دونك باش ندير الطابلو د سين تاع هادي كامله خصني ندير الطابلو د سين تاع هادي بوحده وغندير الطابلو د سين تاع هادي بوحده. هادي مزيان، هادي الدينوميناتور راه هادي راه بينوم. لا هو هادي راه كتكتب على شكل اي اكس بلس بي. لا هو موان 4 و البي هو 3 وهادي راها بولينوم دو دوغري 2. علاش؟ لان عندي هنا اكس وكاري. مزيان، غنمشي نبدا بهادي قلنا حيت باش ندير الطابلو سين تاع هادي خصني بعدا نشوف فوقاش كتساوي 0. 3 موان 4 اكس ايكال 0 فوقاش سي سمون سي الا كان اكس ايكال بشويه عليكم غتلقاو اكس ايكال 3 سور 4. مزيان، هاد اكس وكاري بلس 1 راه ما عمرها ما كتساوي 0. شوفوا معايا قلنا اكس وكاري، هاد اكس وكاري راه ديما كتكون بوزيتيف، بوغ توت اكس ابارتين ا ال. دونك غنأجوتي هنا وغنأجوتي هنا 1 باش نلقى هنا اكس وكاري بلس 1. دونك غنزيد هنا 1 وغنزيد هنا 1. بوغ توت x appartient à R. Par suite x au carré plus 1. هاد x au carré plus 1 هي ديما سيبيريور من 1. شوفوا معايا هاد ال 1 هذا راه هو براسو ستريكتومون بوزيتيف. دونك نقدر نحيد هنا غتبقى ليا بان x au carré plus 1 راه غادي يكون سيبيريور ستريكتومون من 0. هادشي بوغ توت x appartient à R. دونك هادي صافي راه عرفت لو سين تاعها غادي تكون ديما ستريكتومون بوزيتيف. بقى لنا غير هاد البينوم هاد. ناخذ ورقه اخرى. دونك الور غندير طابلو سين نيشان. هاد اكس ابارتيان ل ار موال لانفيني بلس لانفيني. غندير هنا نبدا بالبينوم وهنا غندير ديك البولينوم دوغري هاديك اكس كاري بلس 1. مزيان، هاد 4 3 موان 4 اكس فوقاش كتانولا؟ كتانولا ملي يكون اكس ايكال 3 سور 4. دونك السوليسيون اللي هو 3 سور 4. وهاد اكس كاري بلس 1 راه ما كتانولاش، هي ديما ستريكتومون بوزيتيف. شنو كندير انا؟ كندير الفوق ديما لو سين دو ا. دابا ا هو ملي كنقول ا كنقصد به الكوفيسيون تاع اكس. الكوفيسيون تاع اكس راه هو موان 4. دونك غندير هنا لو سين تاع موان 4 اللي هو نيجاتيف وهنا غندير الاكس. مزيان، وهاد اكس كاري بلس 1 شوفوا شنو درت هنا ديما كتكون كبر قطعا من زيرو. هي راه ديما كبر هاد اكس كاري بلس 1 راه سوبيريور او ايكال 1. دونك راه غتكون ستريكتومون بوزيتيف. هاد نقدر ندير هنا ستريكتومون بوزيتيف وحده. مزيان، ولكن نشوف اش غندير هنا. غادي نمشي نقسم هادي وغندير هنا بلس وغندير هنا بلس. مزيان، هاديك البلس غير قسمتها. مزيان، دونك شوفوا معايا اش غندير هنا. غندير البرودوي. ما هنا شنو عندي؟ ما عنديش البرودوي. شوفوا شنو عندي هنا. ما عنديش البرودوي، عندي الكوسيون. دونك غندير هنا اكس او كاري بلس 1 على 3 موان 4 اكس. مزيان، شوفوا معايا ملي هذا النوميناتور راه ما عمرو ما كيساوي 0. هو راه ديما كيكون ستريكتومون بوزيتيف. بقى لنا الدينوميناتور. الدينوميناتور راه كيساوي 0 كون اكس ايكال 3 سور 4.
دونك ملي يكون الدينوميناتور ايكالا زيرو، ملي يكون الدينوميناتور ايكالا زيرو شحال كيساوي هادشي؟ نعطيكم اكزومبل في المثال 4 سور زيرو. شحال كتساوي هادي راها فورم انديتيرميني، ما كنعرفوش شحال كتساوي، ما كنعرفوهاش شحال كتساوي. هاديك ما كنعرفوهاش شحال كتساوي، كنمجيو للطابلو كنديرو جوج الشريطات زعما راني با ديفيني. سالينا مع ملي يكون اكس ايكالا 3 سور 4 غادي يكون عندنا الدينوميناتور ايكالا زيرو، وشي حاجه على زيرو ما كنعرفوهاش شحال كتساوي. داكشي علاش درنا دوك جوج شريطات. نتمنى يكون هادشي مفهوم. ستريكتومون بوزيتيف على ستريكتومون يعطينا ستريكتومون بوزيتيف، ستريكتومون نيجاتيف على يعطينا ستريكتومون نيجاتيف. حنا اش كنقلبوا؟ ملي تكون ستريكتومون نيجاتيف، دونك l'ensemble de solutions dans R de cette inéquation شنو هو ملي تكون هذه ستريكتومون نيجاتيف. فين ستريكتومون نيجاتيف؟ كون اكس ابارتي لهاد الانترفال هذا 3 سور 4 بلس انفين، هذا هو الانترفال. وردوا البال شنو عندي؟ ان ستريكت، دونك 3 سور 4 راه اوتوماتيكمون تكون خارجه باينه هذيك. واخا تكون عندي او ايكال 0 خصها تكون 3 سور 4 خارجه. علاش؟ لان كون اكس ايكال 3 سور 4 هذه اصلا راه ما عندهاش قيمه. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. سيزيام انيكواسيون. فوالا كتبعوا معايا. دونك هنايا خصني ندير الطابلو دو سين تاع هادي. باش ندير الطابلو دو سين تاع هادي خصني ندير الطابلو دو سين تاع اكس موان زان، خصني ندير الطابلو دو سين تاع اكس بلس 2، خصني ندير الطابلو دو سين تاع اكس موان 3، وخصني ندير الطابلو دو سين تاع اكس بلس 4. مزيان. اون x moins 1 égale à 0 si seulement si x égale à 1. X plus 2 égale à 0 si seulement si x égale à moins 2. X moins 3 égale à 0 si seulement si x égale à 3. X plus 4 égale à 0 si seulement si x égale à moins 4. Alors, دونك الخانة الأولانية تاع إكس موان زان، الخانة الثانية تاع إكس بلس 2، لا كاز تخوازيام كاز تاع إكس موان 3، وهادي تاع إكس بلس 4. وهنا غندير كلشي، غندير هادشي اللي عندنا هنا، هاد البرودوي على هاد البرودوي اللي هو كوسيون. هنا غندير إكس موان زان لو تو فاكتور تاع إكس بلس 2 لو تو على إكس موان 3 لو تو فاكتور تاع إكس بلس 4. مزيان. هاد لي سوليسيون خصني نرتبهم من الصغير للكبير. دونك الصغير تما هو موان 4، تابعو موان 2، تابعو 1 عاد 3. هاد اكس موان زان فين كتانولا في الان. هاد اكس بلس 2 فين كتانولا في موان 2. هاد اكس موان 3 فين كتانولا في 3. وهاد اكس بلس 4 فين كتانولا في موان 4. مزيان. هنا شنو هو الأ؟ هو 1 1 1 1. دونك غنمشي للزيرو وغنمشي للفوق، ديما غندير لو سين دو 1. راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك هنا بلس بلس، هنا العكس. هنا من الحل الفوق كندير لو سين دو 1 راه ستريكتومون بوزيتيف، ومن الزيرو لتحت كندير العكس. هنا الان غنمشي للزيرو الفوق غندير لو سين دو 1، وهنا موان لو سين دو 1. هنا غندير من الحل الفوق كندير لو سين دو 1 اللي هو بلس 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 بلس، وهنا غندير العكس. تابعوا معايا عافاكم الله يرحم لكم الوالدين. شكون اللي كيساوي هنا زيرو؟ اكس بلس 4. شوفوا معايا هاد اكس بلس 4 راه كاينه في الدينوميناتور، دونك الا كانت اكس بلس 4 كتساوي زيرو شحال غيكون كيساوي هادشي؟ الله اعلم. ها هي ني با ديفيني.
الا كانت اكس بلس 2 اكس بلس 2 اكس بلس 2 راه ما كايناش في الدينوميناتور، كاينه في النوميناتور. دونك الا كانت هذه كتساوي زيرو في المثال دابا، هذه شحال كتساوي؟ هذه راه كتساوي زيرو. فين كاين المشكل؟ هو ملي يكون الدينوميناتور هو اللي قال زيرو. اما كون النوميناتور يقال زيرو، شحال كيساوي هاد لوكوسيون؟ كيساوي زيرو. دونك ملي يكون اكس بلس 2 كيساوي زيرو، شحال كيساوي هادشي؟ كيساوي زيرو. هنا شكون اللي كيساوي زيرو؟ اكس موان زان. هاد اكس موان زان ما كايناش في الدينوميناتور، كاينه في النوميناتور. دونك شحال غيكون كيساوي هادشي؟ كيكون كيساوي زيرو. هنا شكون اللي كيساوي زيرو؟ اكس موان 3. هاد اكس موان 3 كاينه في الدينوميناتور، دونك شحال غيكون كيساوي هادشي؟ ني با ديفيني. يلا هنا ستريكتومون نيجاتيف فوا ستريكتومون نيجاتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. هذا ستريكتومون نيجاتيف فوا ستريكتومون كيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. ستريكتومون بوزيتيف على ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. هنا شنو غدير؟ غتمشي تشوف لو نومبر تاع لي موا. الا كان نيجاتيف غتحط الموا، كان غتمشي تشوف لو نومبر تاع لي موا. الا كان بير غتحط البلوس، والا كان امبير غتحط الموا. بحال دابا هنا 3 تاع لي موا راه امبير، دوك غنحط الموا. هنايا لي موان راه بير حيت كاينين جوج، ما غنشوفش لي بلوس. لي موان كاين بير، دوك اش غنحط؟ بلوس. هنا الموان راه كاين واحد اللي هي امبير، دوك غنحط الموان. هنا ما كايناش كلشي البلوس. شوفوا معايا شنو عندي هنا. عندي هنا ستريكتومون بوزيتيف. عندي هنا هاد لينيكواسيون هادي غنقلبوا على هاد الكونتيتي هادي. ملي تكون كنقلبوا على لي زيكس غيزودغ لينيكواسيون، سيتادير شيرشي لي زيكس كي في هاد الكونتيتي هادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. فين كتبان لكم ستريكتومون بوزيتيف؟ هنا من اخر في هاد الانترفال موان انفيني موان 4. فين ستريكتومون بوزيتيف؟ موان 2 موان 1. وفين ستريكتومون بوزيتيف عاوتاني 3 بلس لانفيني. دونك لونسومبل دو سوليسيون est égal à شنو؟ من الموان لانفيني تاع الموان 4. ديما ملي تشوفوا هاد الشرات هادو ديما خارجه، ما تفكروش. بقى لك انا ملي يكون عندك هاد عندك شي عدد فيه هاد الشريطات هادو ديما خارج، ما تفكرش ديما خارج. بقى عندك هاد الزيرو هذا، البلايص فين عندك الزيرو غتمشي تشوف في ليكواسيون عندك واش فيها او ايكال ولا ستريكت. الا كانت فيها او ايكال دير هذاك لو نومبر فين عندك الزيرو هنايا السوليوشن ديرو داخل. عندك ستريكت ديرو خارج. هنا شنو عندنا ستريكت، دونك كلشي خارج. بقى لنا عاوتاني هذا من موان 2 تالي تال 1 خارجه. علاش؟ لان في الان كتساوي زيرو. حنا في لينيكواسيون ما عندناش ويكال زيرو، عندنا ستريكت هنا. انيو 2 3 بلس لانفين. علاش قلت هنا انا 3 خارجه؟ لان في 3 الا كان اكس يقرا 3 شحال كتساوي هاد الكونتيتي ديال كتساوي ني با ديفيني اصلا غتكون خارجه هادي. نعاود اللي باقي ما فهمش اش غيدير الموان لانفيني بلس انفيني ديما خارجين ياك. بقى لك هاد لي راسين هادو فوقاش غديروا داخل وفوقاش غديروا خارج. الا شتي راسك في داك الراسين عندك في هاد الكونتيتي ني با ديفيني دونك ديما خارجه. عندك ني با ديفيني السوليوشن غيكون نابارتيان بار لانترفال. من اخر في ديك البورن فين كاين داك في ديك السوليوشن فين عندك جوج اللعيبات هادو ني با ديفيني غديروا اوفير. مزيان. بقى لك ملي تكون عندك في شي سوليوشن، ملي تكون عندك هاد الزيرو هادي غترجع لينيكواسيون اللي عندك غتشوف واش فيها ستريكت ولا او ايكال. الا كانت ستريكت في ديك البلاصه غيكون خارج، كانت عندك او ايكال غيكون داخل. مزيان. غنمشي للساتيام انيكواسيون. résolvons dans R l'inéquation y est x plus 1 le taux au carré, le taux facteur de x plus 2, le taux facteur de moins x plus 3. بغينا هادشي ملي يكون strictement positif. دونك غنمشي ندير طابلو تسين تاع هاد لي دونتيتي روماركابل. غندير طابلو تسين تاع هادي وغندير طابلو تسين تاع هادي. الا عرفت لو سين راه غنستنتج علاش انا عندي هنا البرودوي. On a x au carré ولا x plus 1 le taux au carré غتكون هادي كتساوي 0 فوقاش سي سولمون سي x plus 1 يقال 0. بمعنى اخر سي سولمون سي x يقال هاد الان غتمشي للجهه غتولي موان. ديما ملي تكون عندك شي حاجه او كاري شي حاجه اوسيتان كتساوي 0 اش كاين؟ شي كيعني بان داكشي اللي درتي ليه او كاري راه كيساوي 0. وغتلقى x يقال موان 0. x plus 2 يقال 0 فوقاش
سي سولمون سي إكس إيكالا موان دو، و موان إكس بلس تروا غتكون إيكالا زيرو فوقاش سي سولمون سي. غتلقى بأن إكس إيكالا تروا، غترجع تروا لتجي غتعطيك موان إكس إيكالا موان تروا، و غتختزل بلي موان غتبقى لك إكس إيكالا تروا. دابا غنمشي ندير الطابلو تسين تاع هاد الكونتيتي كامله، وباش ندير الطابلو تسين غندير الطابلو تسين تاع هادي، غندير الطابلو تسين تاع هادي، وغندير الطابلو تسين تاع هادي، وفي الاخر غندير البرودوي. ندير هنا قلنا الور دابري هادشي نقدر ندير الطابلو تسين. دونك هادي تاع اكس، هادي تاع ديك لي دونتيتي، هادي تاع اكس بلس دو، هادي تاع اكس بلس تروا، وهادي تاع البرودوي كامل. هنا غندير هاد البرودوي هذا مزيان، هز هادشي دير ليه كوبي ودير ليه هنا كولي مزيان. هنا ما غاديش تكفاني ليسباس، هز هادشي بلا هاد لينيغاليتي، هادشي اللي مكتوب بالزرق كتبوه هنا، انا غنكتبو ولكن غيجي شويه معنكش. دونك اكس بلس 1 لو تو او كاري فوا اكس بلس 2 فوا موان اكس بلس 3 مزيان. شنو هما لي راسي اللي عندي؟ عندي موان زان، لي راسي اللي عندي هما هادو موان زان ولا لي سيليسيون هما هادو. دونك خص ترتبهم من الصغير للكبير، الصغير هو موان 2 تابعو موان زان وتابعو 3 هو الكبير فيهم مزيان. هادي فوقاش كتساوي زيرو؟ كتساوي زيرو ملي يكون اكس ايكالا موان زان، ها هي. هادي فوقاش كتساوي زيرو؟ كتساوي زيرو ملي يكون اكس ايكالا موان 2، ها هي. هادي فوقاش كتساوي زيرو؟ كتساوي زيرو كون اكس ايكالا 3 مزيان. شوفوا معايا واحد الملاحظه، قلنا اكس بلس 1 لو تو او كاري، هادي راه ديما كتكون بوزيتيف. علاش؟ لان عندي او كاري، هادشي بوغ توت اكس ابارتين ا ار. كون كانت بلا او كاري غنمشي ندير ليها، غندير الفوق لو سين تاع ا والتحت غندير لو سين تاع موان زان. ولكن حيت عندي هاد او كاري هادي، هاد او كاري هادي ديما شي حاجه او كاري ولا اون جينيرال ديما ملي كتكون شي حاجه على بويسونس، ملي يكون هاد لو نومبر هذا يكون بير، كيفاش كيكون هادشي ديما كيكون بوزيتيف. ولكن بيان سور ما خصهاش تكون هنا شي موا ولا شي حاجه. دونك كيفاش كيكون بوزيتيف ما غاديش نطبق عليه القاعده. علاش؟ لان هادي راه ملي غتنشر هادي راه كتساوي شنو؟ اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 1. شوفوا معايا هادي راه ماشي بينوميد. علاش؟ لان عندي هنا او كاري غتكون ديما بوزيتيف، غتكون ديما بوزيتيف. فوقاش كتانولا الا كان اكس ايكالا موان زان، حيت موان زان بلس 1 غتعطينا زيرو، زيرو او كاري هي زيرو، دونك غتكون كتساوي زيرو غير ملي يكون اكس ايكالا موان زان، الباقي راه ديما غتكون بوزيتيف. بقى لنا هادي بينهم. شنو كنديرو الفوق؟ لو سين دو هو واحد، وهنا لو سين، وهنا هو موان زان. دونك شنو غندير هنا؟ الفوق كندير لو سين تاع واحد بلس بلس بلس، وهنا شنو كندير؟ العكس. هنا شنو غندير؟ شنو هو هو موان زان، هو موان زان. اش غندير هنا؟ لو سين تاع موان زان هو الموان، وهنا غندير بلس بلس بلس. هنا ما عنديش الكوسيون، دونك الا كانت شي وحده فيهم كتساوي زيرو، شحال غيكون كيساوي البرودوي؟ زيرو. ما عنديش الكوسيون هنا، ما عنديش الكسر مزيان. شحال من موا عندي هنا؟ وحده، واحد راه امبير دونك موا. هنا شحال عندي من موا؟ زيرو دونك بلس. هنا بلس، هنا شحال عندي من موا؟ وحده دونك موا. بار سويت شنو هي لونسومبل سوليسيون دون ار؟ شوفوا شنو نقلبوا، شوفوا شنو عندي هنا. عندي ستريكتومون بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف. ما عرفتش كتبان لكم هذه ولا لا. عندي هنا ستريكتومون بوزيتيف، دوك غنمشي نقلب على فين عندي البلس، غير فين عندي البلس.
فين عندي البلوس هي من موان 2 حتى لموان 1 انيون من موان 1 ل 3. ولكن شوفوا معايا شنو عندي هنا، عندي ستريكت دونك خصني نحيد هادي وخصني نحيد هذا وخصني نحيد هذا. دونك واش غتبقى؟ غتبقى لنا موان 2 حتى لموان 1 خارجه، اتحاد موان 1 خارجه حتى ل 3 خارجه. علاش هاد اللي راسي نحيدهم، علاش درتهم خارجين؟ لان عندي هنا ستريكت، عندي هنا ستريكت، ولكن غير اون سيبوز بان هذه فيها او ايكال 0. اش غتولي لونسومبل سوليسيون؟ دابا شنو فهمت شنو درت؟ كون كانت عندي هنا او ايكال، غير نسيبوزي كون كانت عندي او ايكال، اشنو هي لونسومبل سوليسيون دون ار؟ هي شنو؟ هي من موان 2 حتى ل 3. في لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا تخوازيام بارتي اللي هي لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون دو سكوند دوغري. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.